أيها المسلمون عباد الله، جاء في سنن الإمام أبي داود عن عبادة بن الصامت رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قتل مؤمنا فاغتبط بقتله لم يقبل الله منه صرفا ولا عدلا. تمعن يا أيها المسلم، تمعن بهذا الحديث العظيم، تفكر فيه، أصغي سمعك لما سيذكر من فوائد هذا الحديث. من قتل مؤمنا فاغتبط بقتله، أي فرح، يقتل المؤمن وهو في فرح وسرور، يسفك دماء المسلمين ويظن نفسه على خير. من قتل مؤمنا فاغتبط بقتله أصابه السرور، أصابه النجاح بظنه أنه وصل إلى مراده، فاغتبط بقتله لم يقبل الله منه صرفا ولا عدلا. قيل لم يقبل الله منه توبة، ولم يقبل الله منه نافلة، ولم يقبل الله منه فريضة. وقال عليه الصلاة والسلام في بداية الحديث: من قتل مؤمنا خرج بذلك قتال الكافرين، والقتال لإعلاء كلمة الله، كما قال عليه الصلاة والسلام: يقاتل الرجل حمية، ويقاتل شجاعة، ويقاتل رياء، فأي ذلك في سبيل الله؟ رسول الله يسأل: يقاتل الرجل حمية، ويقاتل رياء، ويقاتل شجاعة، فأي ذلك في سبيل الله؟ قال: من قاتل لتكون كلمة الله هي العليا فهو في سبيل الله.